السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة موروكان كار درايفر. اليوم غنبدا الحلقة من المتجر ديالي كار بوان ام ا. عندنا واحد السيارة مميزة، الفئة الرابعة، ولكن المحرك القوي اللي كاين فيها هي 435 اي. السيارة اللي كان تيستيو اكيبي بالاضواء الامامية فول ليد، هادو اللي بداو كيخرجوا في الفئة الخامسة من 2012، دابا راه ولاو حتى في الفئة الثالثة وفي الفئة الاولى والفئة الرابعة كاملين ولا فيهم هاد فول ليد اون اوبسيون ماشي كيخرج. الحاجة اللي مهمة بزاف اللي بغيت نهضر عليها هو المحرك، 6 سلندرات، فيه توربو واحد، ماشي هو توين باور توربو، مي فيه غير توربو واحد ماشي جوج، غير هو الخرجات ديالو اللي كيدخل الريح واللي من كيخرج كاينين جوج، هادشي اللي سميوه توين باور توربو. محرك قوي وكيصدقوا فيه التعديلات بزاف، كيوصل حتى 600 د الخيل. المهم هو ستوك فيه 306 د الخيل و 400 نيوتن متر في عزم الدوران. الاستهلاك الوقود ديالها، المهم بي ام عاطين 7.8، مي ميكس زعما بين المدينه والطريق، مي ما تنظنش بانت ليا السياره كتاكل كتر، راه توصل حتى ل 17% في المدينه. هي البدايات ديال الفئه الرابعه، بدات في 2013، هي جات باش ترومبلاسي الفئه الثالثه كوبي جوج بيبان اللي ما بقاتش من بدايه الفئه الرابعه ما بقاتش. والمنافسات ديالها اللي كاينين، كاين الاودي A5 ومرسيدس سي كوبي. التعديلات اللي دار فيها المالك ديالها، هي ديجا جات باك ام، البامبر القدامي واللوراني ولي باتكيس كامله ام. وشنو زاد عليها؟ كاين هذاك الفرونت ليب القدامي ام بيرفورمانس، سبويلر لور كاربون ستيل ام 4، ولي باتكيس حتى هما زيد فيهم هذيك السكيرز ام بيرفورمانس، فيها كاع لي زاكسيسوار ديال ام بيرفورمانس، حتى لا جوب اللورانيه حتى هي راه ام بيرفورمانس. جوانت فيها 20 بوس ستيل 888 ديال ام 4 جي تي اس اللي مصبوغين باللون اسود على حسب اللوك ديال السياره، حيت هي بيضاء دونك تيجي مع اللون الاسود مع اللون الابيض كيعطي واحد اللوك سبورتيف. جهه المحرك فيها حتى هي تعديلات، فيها ستاج 1، بزاف الناس تيسولونا على شنو هو ستاج 1 شنو هو ستاج 2. المهم ستاج 1 هو تعديل في الكارتوغرافي بوحدها، يعني ما كتقيس حتى شي حاجه في الموتور، كيخدموا غير على لا كارتوغرافي ديالها وكيطلعوا لي شوفو ديالها. هي ستوك تبدا 306 ودابا غتكون واصله شي 360 370 ديال الخيل. عاد ستاج 2 الا كنتي غتبدل الداون بايب ولا غتخدم على لانتركولر، هذه كتطلع ستاج 2 ستاج 3.